كابتنية بغداد. اخوتنا متابعين حيدر السوداني، نعتذر عن الخلل اللي صار بالانترنت. فليصعد البث. صباح الخير على اخوتنا ومتابعينا، صباح الخير على العراق واهل العراق وعلى الامة الاسلامية. رمضان كريم يجمعنا على القوة والصداقة والمحبة يا رب، والصحة والعافية. واحدد وكل برامجي اقول الرزق ان شاء الله والعافية لكل اخوتنا واصدقائنا. شكري القريشي، تحية خاصة لكم لاهل الحرية ولاخوتنا واصدقائنا. اليوم انا يم كابتن من كابتنيتنا اللي طلع فراخ درجه اولى، طبعا معروف ببغداد، والف شكر له، قدرنا طبعا اخذنا فراخ من عنده درجه اولى. حيدر ابو العلوه. الافراخ اللي اخذناها 200 فرخة درجه اولى، تفرجوا يا ولد، 200 فرخة اخذنا من عنده، من جو مالاته، نقش درجه اولى لطيف. طماطه يابا، حتى نيشان ما بيها. تفرجوا على الافراخ. صلوات على محمد وال محمد، اللهم صل على محمد وال محمد. هلا شوف، تستاهلين عمي نصير. الك ولاهل العظميه اخوتنا واصدقائنا. انس منورينا، شلونهن؟ ورده ورده ان شاء الله تفك فكات قوية. اشو رحت عليها بالبهار اللي تسوي تقول لي اريد افك وياها. لا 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 تقول لي شلون انا لقفته؟ قال لي ايهاب شلون؟ قلت لك احتمال عنده فكه يعني، وان شاء الله نسوي لك فكه وياه وتتونس وياه. مو بس هو لان كباتنا هواية انت تفك، عندك طيور تربي الطير الحلو، عندك طيور دا تنهزم هسه، وهذني 200 اخذتن خط اول. ان شاء الله السودان وياكم بعد المعظم. زين اخوتي واصدقائي وناسي الطيبين، كرخوا الرصاص. هي هاي اللي تطلعوها انتم كنتوا بالعظميه. اي الوان ما بين بس لي باوعني زوليه ومفروشه، مو لون واحد. بالعافية على عمي نصير، يستاهلين والله العظيم. الله يسلمك. يعني السوداني ايش قال لك؟ قال لي درجه اولى وخط اول، صحيح لا خط اول. تدلل تدلل الك ولاهل العظميه اخوتنا واصدقائنا. هاي خل اخذ لكم عليها بعد نظره. هاي الافراخ الدرجة الاولى يا ولد، ما بيهم بس حتى البياض بيه شوية زد فتر. شنقل القفل بيه ابو كرار، مشكور قدرتنا واخونا وصاحبنا وصديقنا، وفراخك درجه اولى عمي، بس مو يجون من وراي يقولوا لك شلون صارت العام. اي دير بالك. لا لا بالعقل هو يمك، هو يعرف. ارد اشوف هاي المحميه اللي بيها كم وحده شفتها، شوفني اياها. زين كابتنية بغداد، راح نشوفكم الافراخ والامايات الدرجة الاولى والترتيب الصحيح. خلوكم ويانا بالبث المباشر اللي قلت لكم يوميا ان شاء الله يوم كابتن، وبرنامج خلال ايام رمضان المبارك. حيدر خاف تنفتح هاي وراي. فرجوا صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. خر يطلع اخوك. طيب قبطات اثنين. يطلع وجهه لاخوه هذاك. طبعا النت ضعيف شوية، نعتذر لان تعرفون الجو مو زين. زين؟ اي هذا راح محمد طبره شاف عندك عليه بها. حتى زين يقطع. هذا حبيبي حبيبي محمد طبره، كابتن العراق الاول اللي ابو قرفه، اللي من صار لي هواي ما شايفه. ان شاء الله رمضان كريم عليه وعلى عائلته وعلى اخوتنا واصدقائنا اجمعين. شوفوا هذا الترتيب، هذني اكثر الطيور نجفيات، اكثر الطيور هاي الطيور السمر البدرنقات والمطبوقه طبقات صحيحه. تفرجوا. نصير وعيون وعلى الالوان وعلى الافراخ ما شاء الله. صلوات على محمد وال محمد. طبعا هاي راح يشيلون باقيات الجمعة ورا فد 5 ايام تطلع 200 200 وشوي. اقول النظافة لها دور يا ولد، النظافة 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 والترتيب له دور، له دور كلش قوي بالافراخ. تطلع افراخ درجه اولى. هاي ضايف طبعا دواهن، خل اشوفكم اياهن. هي هي يا الله راح تمطر طبعا، يمكن اشتم ريحه مطر قوي ما شاء الله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ايه يا يابا يا ابويا. صبري حاتم، تحية خاصة لك ولكل متابعينا اللي بالعراق وخارج العراق وبالمحافظات، يا رب يحفظكم. برامجنا مستمرة وياكم. اقول رمضان كريم، يعود عليكم بالصحة والسلامة والعافية، واحدد بالرزق ان شاء الله لكل العراق والعراقيين. هاي الطيور مالت حيدر ابو العلوه، طيور نظيفة وفراخه نظيفة درجه اولى وترتيبه نظيف درجه اولى. نصير خلينا نلحق على روحنا. متواصلين وياكم ان شاء الله. راح يصير مطر قوي، مطر خير وعافيه وصحة وسلامه ان شاء الله لكل العراق والعراقيين السوداني وياكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.